إيه. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير، كلشي هو داك، اموركم هانيه. اوريكم الخوت المحطة ديال المترو في سانتياغو. الا ما خفت نكذب، المحطة الوحيدة اللي فيها المترو هنايا في سانتياغو. ما عرفتش واش كاين شي مدينة اخرى فيها المترو في الشيلي ولا لا. فيها trois étages تحت الارض الخوت، اللهم زيد وبارك. تخيلوا معايا الخوت، مدينة كاينه تحت الارض، عاصمة سانتياغو تحت منها مدينة اخرى غير مترو من تحت الارض، شبكة عنكبوتيه ديال المترو. تخيلوا معايا الخوت تحت الارض، كيبدا واقيلا مع شي 5 الصباح، المهم بالليل كيسالي مع 11 ديال الليل، وما كتخلصش شي طريفه غالية ولا شي حاجة، تخلص واحد 4 دراهم 5 دراهم بحال هكا. هبطنا من ال étage الفوق، هذا ال étage الثاني وهذا ال étage الثالث. المترو في كاين خاصك تزرب قبل ما يسدو البيبان. وانتم الخوت من المحطة المحطة كيضرب 2 دقايق. وانتم الخوت 2 دقايق اللي كيضرب من المحطة للمحطة. وانتم مدينة كاينة تحت الأرض، اللهم زيد وبارك. شحال ديال الطرقان، شي كامل تحت سانتياغو. اللهم زيد وبارك. داكشي منظم، داكشي ناضي، داير لهم l'ascenseur اللي بغى يهبط في l'ascenseur، داكشي ناضي. بلاصة ديال مايبو على l'ascenseur. هادشي اللي كاين الخوت معنا في هاد الفيديو. احنا هبطنا من المترو، سلام دغيا كتوصل داكشي خفن زربه دغيا. المهم فيديو خفيف ظريف، نوريكم المترو ديال سانتياغو كيفاش داير. وهادشي اللي كاين الخوت، قلت لكم الخوت تبارك الله، اللهم زيد وبارك، مدينة تحت الارض. ايوا صافي هادشي اللي كاين الخوت. تبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، اللي عجبو الفيديوهات اللي كندير like و commentaire و partage، الله يسهل عليكم كاملين. اللي بغى يسول على شي حاجة مرحبا به، دخل عندي الانستغرام، تيك توك، فيسبوك، راه كنجاوب كاع الدراري كاملين والدريات، مرحبا بكم والله يسهل عليكم كاملين. الله يعطيكم. خونا كيعطيك موالو. ولا بسم الله. Gracias. كاس ديال الماء ديال الله مع الصاده الخوت، فوق الشوارع 34 درجه، غير ريكا. هادي هي سانتياغو الخوت العاصمة. الله يسهل على كل واحد اللي جا لهاد البلاد هادي، ضروري يدوز على سانتياغو فين يصايب الوريقات ديالو. الله معكم الخوت، الله يسهل عليكم. وهادشي اللي كاين في الفيديو. طاكسيات. ديال سانتياغو كحلين دايرين فحال هكا، طوبيسات دايرين فحال هكا، وهادشي اللي كاين. الله يسهل عليكم.